هذو الاخر يتبعدوا لنا منا، يروحوا من هنا. خرجوا والله غير هاي الناس مرضت منها، والله غير تبعدوا لنا، والله شوفوا نديروها بالك. احنا كي نمرضوا واحد الدخان كي تجي حاجة ماشي مليحة دير لك الحساسيه، والله كش ما تمرض بها. نحيو من هذه وعدوا لنا كما بلايص من مليح وديروا لنا كما. وين راكم تلعبوا؟ تخرجوا من المدرسة وين تروحوا؟ احنا نروحوا نلعبوا ليه. تلعبوا في هذا هاي تحت حبيبي كما ديروا لنا حاجات نلعبوا فيها، والله غير احنا ما عندنا وين نلعبوا. كما ديروا لنا حاجة climatique، والله شو الخامة هذي شو. هي الطريق اللي تروح عليها. هي الطريق اللي نروح عليها. يا خويا تفضل انشغال. يا خويا رانا الطريق ما عندناش، ورانا تشوف الزبالة راهي ماكلتنا، وراه الكاري هذا راكم تشوفوا كيف راه ندير، راه النيلو هذا عمل الارض الفلاحية مرة زادنا، ورانا نطلبوا منا من الدولة تجي تشوف تنحينا هذا الخميج علينا وخلاص. يا ترى هذا القمامة اللي راهي تطاش لهنا، يا ترى تاع البلدية والا تاع المواطنين اللي لا لا، تاع المواطنين هنا سكان البلدية هنا ال village. رانا عيا تسمى باش هذاك، ولكن راهم يطيشونا، يلزم يبدلوا من هذه البلاصة. تسمى الناس يسكنوا في ال village ومربيين الحيوانات تاع. بارك الله فيك. وانت راك تسكن برا. ايوه. تسمى تخدم الفلاحة برا. نخدم الفلاحة. تروح لل village. نروح لل village، وراهي الطريق تسمى نتاعنا اللي هي راهم غلقوها لنا مرة. نطلبوا من السلطات نحينا هذه الخمجه هذه. يوصل الانشغال تاعك ان شاء الله، وبرب ان شاء الله يكون حل فيها. خويا بارك الله فيك. عمي السبتي، راح ناخذ رايك في عملية تحويل الصحراء القاحله هذه الى جنة، يعني الله يبارك رانا نشوفوا فيها كانت صحراء قزادر غبار نيل وكواغط عشت الله يبارك عشت حي. هيا عمي السبتي. بسم الله الرحمن الرحيم. كانت ارض هكذا كان ما فيها والو، من بعد جبدناها شوية وسقدناها وعدلناها بالبلاط والفيسان. حنا تاع في الحي كان انا بصح. صح، انت المسؤول الاول عليها. المسؤول الاول عليها، انا اللي درت الفكرة هذه، والحمد لله اليوم راهي غاية خلص. راهي غاية، يعني ما يخصها والو عمي سيف. خصها. اي حنا نحوسوا نعرفوا واش يخصها عمي سيف. خصها الصور، يخصها الكراسة، يخصها حوايج بزاف، يخصها شجر ثاني اخر، يخصها. عمي السبتي، انا سمعت باللي اندارت الشجر هذه وتكاثفت الجهود تاع هذا تاع سكان الحي باش ينقذوا هذه البلاصة من العمران باش تبقى فضاء للاطفال يلعبوا فيه. بصح واش راني نشوف انا؟ راني نشوف يعني الاطفال مش يستغلوا فيها ومحرومه، يعني محرومة. ولا واش يخص؟ نحوسوا باش الاولاد يقعدوا يلعبوا فيها، même الكبار يقعدوا كي يجي هنا يلقى الكراسة يلقى هذاك يقعدوا يلعبوا فيها، يعني ما موصينا غير الحي تاعنا، ماشي راهي مش غير اللي جاو الناس كبار، الناس هكذا يلعبوا وسي يقعدوا فيها. تاعكم محده، كل محده راه كاين في راسكم واش يخص؟ المطالب تاعنا يخصنا السور. السور هذا كيفاش راح يكون؟ سور béton حديد واش؟ يكون طوبات هكا نديروا بعد grillage. حاب تقول منظر، لازم يكون يمد منظر. يكون منظر جميل. منظر جميل. زيد. وخصها بالطعام. كراسي. كراسي اللي ما عندناش هنا. هل نقدروا نديروا فيها مثلا العاب للاطفال اللي هنا؟ مثلا الارجوحه. تصلح. تصلح. يعني استحفظوا بها ان شاء الله. ان شاء الله استحفظوا بها، وسينا خير من الحوايج كامل ان شاء الله. بارك الله فيك يا عمي السبتي. عمي الحاج الاخضر، السلام عليكم. وعليك السلام ورحمة راك قايم بها عمي الله. الحاج؟ قايم بها. كما العادة. اختصاص في سقي الاشجار. Volontaire لهذه الخدمة هذه. يعجبني الشيخ بزاف. وراك تلقى راحتك لهنا عمي. كون ما كي نجي لها نرتاح. والله غير نرتاح، يعني بالفعل موش والله غير نعبروا عليه خاطر ما نخمموا نبدل من هي خضوره قدامي. الله يبارك. بس حويناه الشعب مش مليح. انا استحق. معليش هذه يا عمي الاخضر، هذه ثقافه، معليش كي بدات خير من قبل، بصح هي بدات تكون لا اله الا الله ثقافه. محمد رسول الله. poubelle تعقب، كانوا يعقب كل عشيه، ما نقولوش يعقب كل عشيه، يخلي la poubelle تاع يطيش روح تشوف. الصباح يجي طالب يقري في الناس في عيني، الصباح انا نشوف وجهه بطيشه. يعني يخليو كاميو تاع البابلات. يعقب كل يوم، واش نقولوا يعقب كل يوم، سمعت، يعقب كل يوم. هذه داخله في ثقافة الفرد، هذه ثقافة تاعنا. القرعة تشوف فيها طيش هنا كلش. العيد. واش تطلب عمي الاخضر؟ واش لازم، واش هي النقائص اللي باش نطلبوها؟ انا واش نطلب؟ النظافة برك، يعني اللي هداهم ربي ما يطيشوش في عرض. هذا من النداء موجه للناس. للناس ما يطيشوش الفضلات تاعهم فيها. بارك الله فيك. ما كان ما عندنا حتى حاجة نديروها، ما يطيشوش الفضلات تاعهم. بارك الله فيك. الأخ الكريم مرحبا بك. رانا نشوفوا لهنا في المساحة الخضراء، الله يبارك ما شاء الله. ماذا بك تعطينا نبذه عليها، شكون اللي دار المبادرة هذه؟ المبادرة هذه، السلام عليكم، المبادرة هذه قمنا بها هنا كما نقولوا في الشاف. شكون انتم؟ سكان العمارة؟ لا، مش سكان العمارة، كاينه تسمى عائلة واحدة هنا قامت بهذه المبادرة. الله يبارك، حبيت تقول العائلة تاعك. العائلة تاعنا اللي قامت بالمبادرة هذه. دورنا السياج كما راكم تشوفوا، غرسنا الاشجار، جبنا التربة نقية كما نقولوا هكذا. امبورتيتو تربه؟ لا، ماشي امبورتينا تربه، تقدر تقول امبورتيناها. منين جبتوها؟ Presque جبنا هكذا des camions هكذا، جبنا كمين هكذا، فرغنا التربة هنايا، عدلنا بسطنا الارضيه، درنا حفر كما راكم تشوفوا هكذا، درنا شجر كما راكم تشوفوا، عندها درك مده 7 سنين 8 سنين، الله يبارك، شجر كما راكم تشوفوا طلعوا ما شاء الله. والناس كل شكرتنا على المبادرة هذه، presque جات من عندنا احنا، ما جاتش من طرف الدوله. ونتمنى ان شاء الله تكون جميع العمارات كما هكذا، الناس كل تقوم بالمبادرة هذه. واش راح نقول لك خويا، تسمى احنا درنا اللي علينا والناس قالت لنا تبارك الله ما شاء الله، تسمى جرده شابه. نطلب من السلطات ثاني تزيد تقوم تحاول كيفاه دير مساحات خضراء في المدينة هذه ولا المدن. بارك الله فيك، يعيشك الله يعطيك الصحة.